بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وسلم. إخواني أخواتي، ما بال أقوام يقرؤون في كل يوم قل هو الله أحد، وفي آخر السنة يحتفلون بعيد من قالوا بأن لله ولد؟ هل هذا ضحك على النفس أم ماذا؟ ما بالك أنت وما بالهم هم؟ إذا كانوا هم نصارى فيحتفلون بما يعتقدوا أنه دين وإنه صح، فأنت مسلم. والسؤال يطرح دائما: هل النصارى يحتفلون برأس سنتك؟ لا. فلماذا أنت تصغر من شأنك وتحتفل بعيدهم أو برأس سنتهم؟ فاتقوا الله عز وجل واجعلوا لأنفسكم قيمة، فإن النبي عليه الصلاة والسلام جعل لكم قيمة، والله عز وجل جعل لكم قيمة فلا تضيعوها. أيها المسلمين، أيها المسلمات، اتقوا الله جل وعلا في أنفسكم، اتقوا الله جل وعلا في أنفسكم، اتقوا الله جل وعلا في أنفسكم، وابتعدوا عن هذه الخزعبلات وهذه الأمور. لا، ما في حلوى، ما في قطة، ما في شموع، ما في هذا ليس من شأننا، وهذا ليس عيدنا، وهذا لا يهمنا في شيء. اتقوا الله عز وجل، وكما قال سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام: لتتبعون سنن من كان من قبلكم شبرا فشبرا وذراعا فذراع حتى إذا دخلوا جحر دب دخلتموه. والنبي صلى الله عليه وسلم كان ينهانا عن التشبه بالكفار واليهود والنصارى وما على شاكلتهم. فلماذا نحن الآن نتشبه بهم؟ ولماذا نحن نقلدهم بالتقليد الأعمى؟ اتقوا الله عز وجل. ونتمنى من الإخوة والأخوات أن يذاولوا هذا الفيديو فيما بينهم لكي تعم الفائدة. دعونا نقاطع رأس السنة، هذا ليس من أخلاقنا وليس من مذهبنا وليس من من منهجنا في شيء. فرأس سنتنا نحن قد مضت، وسننتظرها إن شاء الله تعالى في العام المقبل نحتفل بها إن شاء الله تعالى. أقول لكم ما تسمعون: ما في رأس السنة، ما في رأس السنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.